أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.